ايهاب المباركي، اهلا وسهلا بك. donc في كلمه، الترجي شنو حضر الدربي بدنيا؟ مجموعة كاملة ولا؟ يظهر لي دربي مقابلة جوارات، يظهر لي ما فماش برشا تحضيرات. يظهر لي joueur يكون حاضر وحده، مقابلة joueur يستناها موسم كامل. يظهر لي جات السنة في finale ال coupe. ان شاء الله تكون مقابلة كبيرة، وان شاء الله نشوفوا اجواء طيبة، وان شاء الله اللي يكون خير في الميدان هو اللي ينتصر. باش يكون هناك تخوف، حذر ولا اكثر حماس بالنسبة للترجي؟ favori ترى يبدا الماتش هذا ترجي؟ لا، ديما حذر. يظهر لي كي تلعب contre اي فريق يلزمك تكون حذر. مقابله هذه باش تكون derby و finale coupe. يظهر لي 50% 50% l'équipe الزوز. c'est un derby، يظهر لي عمره ما واحد ينجم يتكهن بنتيجة ديربي قبل ما يتلعب. ان شاء الله نكونوا حاضرين، نشوفوا مقابلات، عملنا مقابلات كبار عملناو ضدهم، ان شاء الله ناخذوا عليهم ونكملوا نواصلوا النتائج الايجابية اللي قاعدين نحققوا فيها مع النادي الافريقي، وان شاء الله نتوجوا بالكاس اللي هي ان شاء الله تخلينا نعملوا انطلاقة نتاع بطوله نتاع الموسم الجديد في احسن مستوى ان شاء الله. ثم الاخر سؤال، بروفا للجمهور، 15000 منا ومنا لازم يخرج طرح نظيف. الجمهور كيما الملاعبيه زاد دورهم باش يخرجوا طرح نظيف وما يصعبوش الماتش على الحكم وعلى ال public زاد. صحيح، يظهر لي الجماهير متوحشين. يظهر لي تشوف الشرم نتاع الكره، يظهر لي جماهير زوج جماهير نتاع الفرق هذوما من احسن ما فما في العالم العربي. يظهر لي ان شاء الله نشوفوا، احنا on est sûr يعني باش نشوفوا ambiance كبيرة من الجمهور. ان شاء الله يوفى المقابلة وما نراوش مشاكل هكاك، نبداو البطولة من الجماهير، زوز فرق يبداو موجودين ان شاء الله.